هلا هلا خالتي أديبة. أفا عاد صدقين خالتي، أول ما شفت رقمك طيران لعندك جيت. المفروض ما تي طيران، المفروض تي وانت مشندس طول الطريق ومنكس راسك. ليش خالتي؟ خليف لا تسوي روحك ذكي معاي. خالتي ترى أنا للحين مو فاهم شيء، لا يكون أنا قصرت معاكم شيء ولا الوالدة أو العنود، ترى ماني فاهم شيء. حسافة مسكينة سميرة، اتعبت وشقت وهذه النتيجة، ما هقيت انك توصل هالمواصيل. خالتي انا ولدكم وتربيتكم، ترى انا للحين ماني عارف شو السالفة. لو انك تربيتنا كان احترمت التربية، ما قمت تركض وتناقز ورا قاصر من مكان لمكان. لا خالتي انا شفتها ترى بالجمعية صدفة وسلمت عليها. لا تكذب لا تكذب، انت قاعد تقول لها كلام غزل وقلت لها كلام خارج عن المألوف، وانا قلبي شاف ضو منك وعليها. لا مو صحيح يا خالتي، حين انت تصدقين ان انا اسوي كذي؟ قبل لا اكذب حفيدتي ومربيتها ما اكذب عيني. خليف انا شايفتك كم مره وانت تطالعها مطالع نيس. هي سهل انك تنظلم كلمه، لكن اللي مثلي لو يتحجى العمر كله ما راح تصدقونه. اي اكيد اللي مثلك ما حد يصدقه. ايش بتقول؟ ايش بتبرر؟ بتقول اتقشمر معاها؟ قشمره بيني وبينها ما تمون عليها عشان اتقشمر معاها. واكو دليل على اللي صار؟ ايه عيونك وانا شاهده عليها من زمان. خليف انا مناديتك عشان انبهك، ترى علشان سميره ولا انت بنت كفو. انا اللي مس واحده من بناتي امحيه، اتعرف شنو امحيه؟ حصل خير يا خالتي؟ لا ما حصل خير، وين الخير اللي تحكي عنه؟ شوف انا اللي معور قلبي سلطان، سلطان عشرة العمر اللي مع عمران وامك رفيجه عمري وصديقتي، هو اللي رادني. بس انا بنصحك نصيحه، اللي صار بيني وبينك لا حد يدر عنه، لانه بصراحه يفشل، ما في لا رجوله ولا اخلاق ولا في غارية. السلام عليكم.